السلام عليكم الزينات، كي راكم داير؟ راكم واجدين للجوله تاع نهار اليوم؟ جولة بزاف شابه، بزاف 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 شابه، كيما نقول لهم انا هبال. غير ما تراطوش هذا la vidéo. اللي راهي تجهز ولا اللي راكي متضايقة وقاعدة في الدار وتلفت لك غادي ديري، شوفي هذا la vidéo، غير تفرجي، غادي يعطيك واحد الطاقة الايجابيه، بسم الله ما شاء الله. وما تنساوش قبل ما نبداو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم تصلوا وتسلموا على رسول الله، من بعد نحكوا على هذه البيتزا هذه كوكا. المهم، الحاجة الاولى اللي درتها فطرت مع العشيه، رفدت صاكي وجلابتي ويلا. الحاجة الاولى اللي رحت لها، وين رحت؟ وين رحت؟ الحاجة الاولى رحت لها ال magasin اللي نبغيه ونموت عليه. هذا كان حال دايرين فيه غير الماعين، جهة spéciale تاع الماعين. دروك حلو زوج، حلو الفوقه كيما نقولوا ماعين والاواني، وتحت حلو des cosmétiques. شوفوا عندهم صوالح علامه، même les prix تاعهم، شنو نقول لكم، les prix تاعهم روعه. دوكا نحط لكم الروابط تاعهم ونحط لكم العناوين تاعهم تحت في صندوق الوصف، روحوا تلقوا كاع العناوين تاعهم. donc البنات هنايا غادي ما نكثرش عليكم اليوم الهضره، نخليكم تشوفوا بخاطركم. كيما حنا البنات نبغوا الماكياج وكاع، شوفوا تاني عندهم كل شيء. قلت لكم تاني عندهم الفوق، كملت من الفوق شريت صوالحهم منا وطلعت للفوق. انا كي تجي طالعه مع الدروج تشوفي هاد الصوالح. المهم اللي راهم متبعيني راهم عارفين هاد البلاصة وين، déjà راني درت لكم خطره فيديو عليها، vlog عليها. bon، اللي بغوا les services à table تاني عندهم، شابين بزاف والله، روعه. زعما تحسي واحد الراحة هكا. كيما انا ما نكذبش عليكم، انا نبغي الماعين، نريح في وسط الماعين. نتوما لا كيما هكا، الله اعلم. l'essentiel شوفوا البنات، même les prix قلت لكم ملاح، تقولوا زعما les prix غاليين ولا normal. même هادو les fauteuils ثاني عندهم، اللي تبغي تشري ولا même يعطوك هكا نظرة على الديكور، على التزيين تاع الصالون تاعك ولا على الكوزينة تاعك، ولا تلقي عندهم تاني هكا ديكور، لمسة كيما نقولوا عصرية. وراكم تعرفوا حبيبتكم منا تبغي الماعين بزاف. انا كيما نقولوا الجولة تاع نهار اليوم ما كنتش باغي ناوية كاع نروح نجيت الماعين، كنت رايحة نشري صوالح خاصيني ليا انا، mais الغالب راكم تعرفوا اختكم، حكيت لكم شحال من خطره عليا، قلت لكم الماعين ساكنين لي في الدم، نبغيهم بزاف، نبغي بزاف الماعين، لا غالب هذا ما عطا الله كيما كان الواحد. ان شاء الله هذه الجولة ان شاء الله كاع اللي راهي تشوفوا في خاطرها حاجة ان شاء الله ربي يفرج عليها وربي يحقق لها كاع اللي تتمناها ان شاء الله، والله يشافي جميع المرضى تاعنا. قولوا امين البنات، الله يفرج علينا، واللي محروم من الدريه ربي يرزقه ان شاء الله. شوفوا البنات عجبني هذا الطاجين، جاي مقسوم في الوسط كما نقولوا، طيبي في جهة منا وتزيدي طيبي في نفس الطاجين، عجبني بزاف هذاك. normalement يدير 420 normalement اذا مانيش غالطه. même هنا الجهة هادو تاع les ors، سرابيت، les nappes، كلشي تلقاي عندهم. المهم l'essentiel شريت لي الله من عندهم وخرجت هنايا لهاد البلاصة. رحت directement عند ماريا لانجري، راه جايبين واحد البيجامات باش نقول لكم top top top. وانا هذه ما publicité ما والو، انا رحت نشري، راني نوري لخواتاتي مين وش عندهم. هذا مكان قلت لكم اللي راهي تجهز ولا تروح direct عندهم، تشري بيجامات، كل شيء، ميزات كاع اللي تسحقهم العروسة كما نقولوا، ملابس كاع اللي تسحقهم العروسة تلقوهم عندهم. والحاجة اللي تعجبك انه البيجامات كاع coton، يعني qualité شابه. voilà هذه هي البنات. قلت لكم اللي راح تجهز غير تروح عندهم، ما تراطيش، même les prix شابين بزاف راهم دايرين. بغيت ندرك حتى حاجه، بغيت كلشي نوريه لكم باش اللي زعما ما عندهاش نظره على هاد البوتيك ولا تروح له. وهنا رحت عند محبوبة الجماهير، عند محبوبة الناس الكل، راح نحط لكم الرابط تاعها تحت في صندوق الوصف، دخلوا عندها تقولوا راكم تشرو في الذهب. من بعد ان شاء الله نحط. شوفوا تبيع acier inoxydable، acier inoxydable، بصح تحلفوا عليه ذهب زعما، الحق تاع ربي. قالت لك غسلي دوشي، بشهادة الناس اللي كانت عندها في المحل. تيك توك عندي طالع. شهادة الناس اللي كانت عندها في المحل. même les prix كيما قلت لكم ملاح. ها شوفي كيما هذه، غير طلعت هكا كتبت. raisonnable. هايلة. هادو هما. انا عجبتني واحد الخاتم شابه بزاف، تكون مع التالي نوريها لكم، 250 شابه بزاف. المهم هذه هي، خرجنا من عندها وانا زدت كملت الصوالح اللي كانوا خاصيني، وهذه هي الجولة تاعنا تاع اليوم. وليت للدار وهنا اروح نشارك معاكم شا شريت البنات. ما نقولوا هادو مشترياتي زعما تاع دايما، mais هاد الخطرة قلت علاش ما نبارطاجيهمش معاكم ونوري لكم منتوجات تاع بلادنا. اما تاني كاين منتوجات تاع بلادنا وملاح، qualité شابه. المهم انا اللي حاجة اللي فرحت بها بزاف بزاف هذا ال bol، هذا ال chope، ال bol مش عارفه كيف يسموه. المهم هذا ال chope عجبني بزاف، فرحت به بالقوة كاع. المهم البنات، حاجة الاولى عندنا هذا gel douche من la marque Cristal، ريحته تهبل. ودائما راكم تعرفوا Écran Total، la marque ماكو، هذه ما نبدلهاش. هذا ال tube الرابع يعني ما نبدلهاش. كانت خاصتني تاني dentifrice، shampoing. قلت لكم هادو صوالحي تاع دايما، mais هاد الخطرة قلت اللي نبارطاجيهم معاكم باش تدو نظره، و même هكا كاش وحده ولا تبغي تشوف ولا تشري كيفهم ولا دير capture عليهم وتشري، même les prix تاعهم raisonnables. شوفوا هذا القناع الطين الاخضر، الماسك تاع قولوا لي نتوما يا ربي، ماسك تاع الطين الاخضر. شوفوا يقلع الدود والغودود كما قالت لك ميمتي في كلامها. يا تعرفوا كي رجعكم وجهكم ويديكم تبرقوا. يا ودي غير شروه ما تخافوش زعما، وماشي غالي، تلقوه بين 10 000 12 000. وريحته فيه ريحه شابه، ريحه عنقه وكاع شباب بزاف. المهم البنات، وشريت هاد البيجامه، عجبتني qualité تاع الكتان تاع القماش تاعها شابه بزاف. شفتها من عند بوتيك اري ار. قلت لكم تكون نحط لكم كاع الروابط تاعهم تحت، اللي بغاو يدخلوا عندهم ولا يروحوا عندهم. هذه هي الجولة تاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. ما تنساوش الدعم تاعنا، تبارطاجوا، والله يفرج ان شاء الله على كل مؤمن، يا رب يفرج على كل مؤمن وكل مغبون ان شاء الله، ويرزق كل محروم الذرية الصالحة. هذا ما نقول لكم البنات، هادو هما مشتريات تاع نهار اليوم. لا صبروا، راهي خاصة حاجة قرا تشوفوا، نسيت هادو ما وريتهم لكمش. هذا gel nettoyant يومي تاع tous les jours، زعما يوميا تغسلي بيه الصباح وعشية ليساس. وكاين كريم مرطب للوجه روعة. هذه هي الخاتم اللي قلت لكم عجبتني. نلتقوا في فيديو جديد ان شاء الله.